Le cinéma, disait Robert Bresson, est une écriture avec des images et des mouvements, des sons bien sûr. C'est aussi une technique audiovisuelle la plus... واش انا ديجا نحكيو السينما سي سا كاع يعرفوا السينما واش حبيت نحكي لهم Oh استنى كاع يعرفوا لي فيلم وسيري ماشي سينما. ايه T'es pas sérieuse quand même. Allez, générique. استنى بجوع Cinéma هو فن l'art du spectacle français désigné comme le 7e art par l'expression Tsuyoto Kanudo في les années 20 ماشي 1820 mais في 1920. Le terme cinéma هو الاختصار تاع cinématographe جاي من الغريك cinéma mouvement graphe l'art d'écrire ou l'art d'écriture فن الكتابة. Non donné من عند ليون بولي l'appareil de projection اللي ديبوزا البروفي في 1892 ما كاش قادر يخلص لي droits تاع لي زاني سويفونت لي فرا لوميير يديولو لابيلاسيون. أنطوان لوميير الأب كان حاب ولادو يسميوها دوميتور مي لوي أوغوست بريفيراو سينماتوغراف mot à leur avis plus dynamique. Petite info, الاسم تاع أنطوان يولي في 1985. L'association internationale pour le développement sur la recherche du cinéma des premiers temps يسميوها دوميتور avec un peu d'humour. Cinéma هو spectacle proposé le public على شكل فيلم معناتها رواية récit fictionnel ou la documentaire par un support pellicule, bande magnétique ou la contenant numérique اللي تنجسترا فيها من بعد تكي تقرا. ملي تخلق السينما ولا ديفيرتيسمون art populaire média ou même industrie نقدروا même نيتيليزيوه la publicité, la pédagogie, les recherches scientifiques, la propagande. Mais بصح كيفاش كلش بدا؟ Les origines. السينما زاد في لا فان تاع 19e سيكل باش نديزينيو لي ريشيرش اللي داو حتى لانفونسيون تاع السينما لازم نهضروا على لي بروميي فيلم افون 1891 معناتها نهضروا على البري سينما. ميم لو كان يقولوا بلي لي فغا لوميير هما اللي انفونتاو السينما الوغ كو هما ميم يكوريجيو هاد لافيرماسيون. Ah bon ماشي les frères Lumière. Bon, je vais faire comme si j'ai rien entendu ou même Thomas. La création du cinéma est la particularité physiologique de l'œil humain, معروفة sous le terme de persistance rétinienne. Beaucoup d'instruments furent construits à le principe, qui m'a le tomatrope, les voit deux images idolo autour d'un axe ou là le praxinoscope d'Émile Reynaud. Puis 1831, le belge Joseph Plateau est commercialisé avec succès, واحد jouet optique les voit le phénakistoscope. Ou bien 1832 و 68 inventao beaucoup d'instruments اللي خلاصوا بالأوب. ما نباليش عليه. Le cinéma n'est pas capable en lui-même de reproduire un mouvement continu, mais seulement quelques extraits figés de ce mouvement. وقبل ما نهضروا على السينما لازم نهضروا على لي زونسيتر تاع لا فوتوغرافي دوك تفهموا علاش مي لازم تسنى لا رونكونتر دو دو دومين دو سافوار باش تزيد لا فوتوغرافي لا فيزيك ميكانيك اي اوبتيك اي لا شيمي فيلم اي بان دو ديفلوبمون. اول فري انسيتر تاع السينما هي لا كاميرا اوبسكورا اللي وصفها ارسطوط en 350 avant Jésus-Christ mais on attribue l'invention لابن الهيثم لا بروف في كتابه وموراها تجي لا لونتيرن ماجيك. La caméra obscura هو projecteur معكوس capable de projeter une scène lumineuse intérieure مظلمة وكانوا يتيليزوها بزاف لي بانتر في داك الوقت كيما ليوناردو دافنشي. La lanterne magique هي l'ancêtre تاع projecteur composé de 3 éléments. Une source lumineuse, un système de focalisation et optique de projection. Fonctionne على البرانسيب تاع la caméra obscura inversée. ما نكابتيوش une scène mais plutôt نبروجتيوها. تكتشفت وتسقمت في لاموتي تاع القرن 17 17 سيكل من بابات كيرشوف في الألمان ودوشال في فرنسا. وفي 1876 ادوارد جيمس مويبريج يدير اكسبيريونس باش يكابتي لو غالو دان شوفال او كورس يبلاسي 12 اباري ديكلونشي اوتوماتيكمون في الباساج تاع الشوفال ومن بعد هذيك باش يديفيلي لا فوتوغرافي دون فاسون كونتينيو يكري ان اباري اللي هو لو زوبراكسيسكوب اللي تشوف فيها لا سيكونس تاع الغالو اللي ولات سوبر كوني. وفي 1886 لوي لو برانس انفونتي لا كاميرا دو بروجيكسيون اللي رياليزي بها لو فيلم تاعو تاع 2 سكوند. بعد لا ديسباريسيون تاع لوي لو برانس ليون بولي يعطي الاسم تاع سينماتوغراف في 1892 وفي 1894 أنطوان لوميير ياسيستي ديمونستراسيون الاباري اللي انفونتاها إديسون اللي هي الكيناتوغراف. أنطوان يقنع أوغست بلي لو فيتور راهو في السينما وأوغست يقنع لوي. وفي 1895 لي فخار لوميير يكريو لو سينماتوغراف ديالهم ويرياليزيو لو بروميير بروجيكسيون لو 28 ديسمبر تاع لا ميم اني في الصالون انديان دو غران كافي ا باريس.
وهذه هي لا دات اللي شدوها لي فرونسي بلا نيسونس تاع السينما. في البروغرام دو سيت بروجيكسيون كان l'arroseur arrosé, le repas de bébé et la sortie de l'usine Lumière à Lyon. L'évolution, à sa naissance, cinéma كان muet, mais va connaître dans cette période des évolutions majeures. واحد من الاولين اللي انفيزاج السينما ماشي كيما تيموناج مي كيما انا هو جورج ميلياس. كان يوتيليزي لي زاستوس دي زيليزيونيست ويادابتيهم في السينما ديالو لي فيلم. لو كان لي فرا لوميير انفونتاو السينماتوغراف، جورج ميلياس a mis au monde l'art cinématographique. l'art cinématographique. نتا اللي تحب السينما ما تنساش هاد الاسم باسكو سي اون اونت كما تعرفوش. يسيني في 1902 اول فيلم في سيونس فيكسيون اللي هو لو فواياج دون لا لون، ويرياليزي اكثر من 500 كورميتراج. بالاضافه ميلياس وماكس ليندر هما حيكونوا لا سورس دانسبيراسيون تاع تشارلي تشابلين ولوي فياد، رياليزاتور تاع لو بروميير سيريال كيلر ولا سيريالز تاع لا غومون فانتوم اي فامبير في 1915. On conserve aujourd'hui peu de films de cette période héroïque qui fut pourtant prolifique. وفي هذاك الوقت كانوا اكزيستيو غير لي بيليكول وكانوا يديراتوهم ويعاودوا يوتيليزيوهم بليزيور فوا اون افاسون دي شي دوفر مانيفيك. ومياس كان يديرها باسكو زافي با لو شوا، كان عندهم غير هذيك طريقه. في 1914 كي تبدا لا غير يجي تشارلي تشابلين ان جون امريكان اللي عرف يمبوزي ستيل ديالو اللي هو اوريجينال. في لو بروميير رول ديالو اللي دارو في الكورميتراج بور غاني سا في لي كرهو سي غراس سو الكورميتراج اللي كريي لو دوزيام رول ديالو اللي هو شارلو اللي كاع نعرفوه واللي ولا سيليبر به في 1914. الناس يخمو بلي لي فيلم اون كولور جاو في 1915 مي سي فو. في الديبي تاع الفانتيام سيكل لي فيلم اون كولور كانوا يلونوهم بيديهم، مي في 1901 جا ادوارد تورنر فوتوغراف بروفيسيونيل اللي جاتو ليدي يوتيليزي 3 فيل الاحمر الاخضر والازرق اللي حتى لدو كان يوتيليزيوه في السينما ولا في لا تيلي اللي يدير لي تالوناج بيان سور ماشي كيما تسمع. ولازم تسنى حتى ل 1927 باش لو سينما موي يولي لو سينما كي بار بالبروميير فيلم اللي هو لو شانتور دو جاز انتربريتي بار اول جونسون. The sunshine east, the sunshine west. في لوس أنجلوس لاندستري تاع السينما كبرت من اجل الحرب اللي خلات لوروب تحبس وتنسى كومبليتمون السينما. في 1914 السينما امريكان شارلو حيتامبوزا كيما المهم وينفلونسي بزاف لا سينماتوغرافي مونديال. وفي 1919 لي فيلم اللي جايين من الامريكان يريبريزونتيو 90% لي بروجيكسيون في لي سال دو سينما اوروبيان. هاد التطور هو واحد من لي فاكتور اللي عطى نيسونس لا فاسيناسيون الامريكان اللي اليوم معروفه بالميت هوليووديان، وين يجمع كاع لي ستوديو تاع لي بلو غراند انتربريز دو برودكسيون. C'est en effet que pendant la guerre, le temple du 7e art, qui connaîtra ses glorieuses années entre 1920 et 1960. راني vraiment imaginé لو كان ما صراتش لا بروميير غير مونديال في لوروب. ولازم تسنى حتى لي زاني 80 باش تقدر تهدر على شونجمون تكنولوجيك. قرن بعد لا بروميير بروجيكسيون تاع لي فرير لوميير في باري يجي توي ستوري 1995. النزار توي ستوري برودوي من بيكسار اللي ابارتوني ستيف جوبز بي دي جي تاع ايبل، كوميرسياليزي في 2007 ان بالادور اوديو فيديو جو بونس لايبود اللي يشبه الكينيتوسكوب تاع اديسون. ودوكا حنهضروا على السينما امريكان L'Algérie, cinéma algérien. ودوكا حنهضروا على السينما الجيريان. السينما الجيريان جا في وقت لا غير بدي زوفر مانيفيك باغ اكزومبل كرونيك دي زاني دو غاز تاع محمد الخضر حمينه، الجي انسوليت تاع محمد زينات، ولا عمر قتلاتو تاع مرزاق علواش. Le cinéma algérien développa مع les festivals ou les autres activités culturelles. L'Algérie في ستينات شاركت في des coproductions de grande valeur كيما la bataille d'Alger، زاد، l'étranger وهو البلد الوحيد عربي ولا افريكان اللي دا بالم دور في كان. واحد من les 3 pays africains اللي داو اوسكار du meilleur film étranger مع l'Afrique du Sud et Côte d'Ivoire. Mais ça, c'était avant, في les années ستينات. دوكا كاع نعرفو لي زاني نوار لا ديسيني نوار تيروريزم واش تقدر دير حبس افغي دير كلش في لا كولتور و سورتو السينما. بزاف مي سيناست يروحوا للبلاد على جال لي زاساسينات تاع لي زانتيليكتوال في 1993. هذا هو اللي خلى لا برودكسيون سينماتوغرافيك ناسيونال ديسباري كومبليتمون. لي فيلم في هذيك لا بيريود كانوا يحكيو غير على العنف في الجزائر كيما باب الواد سيتي تاع مرزاق علواش في 1994.
ولازم تسنى حتى لي زاني 2000 باش البودجي السينما يخلي لي برودكسيون ناسيونال يعاودوا يرجعوا. دي سينما استرالجيين يعاودوا يوليو فرنسا كيما مرزق علواش في 2001 باش يدير لوتروموند ابري 7 ans دابسونس، وكاين اللي عاودوا رجعوا للتسعينات كيما يمينة بشير شويخ مع رشيدة في 2003. ولازم تشوف المونك اللي يسوفري به السينما الجيريان دوكا. ما تكزيستيش ميم با بريس سبيسيال في الدومين تاع السينما ولا شين بوبليك شارجي دو بروموفوار لي برودكسيون ارتستيك لوكال. بلا ما ننساو اوسي كو الجزائر تخص انورميمون دانفراستركتور كولتوريل كيما تياتر سينما انسي دسويت. ما ننساوش كو لو مو سينما اي بوليزيميك متعدد المعاني، يقدر يكون لاغ فيلميك فن التصوير ولا لي تكنيك دو بريز دو فيو انيمي لقطات متحركه تقنيه. Les expressions se faire une toile c'est du cinéma ou là c'est son cinéma, c'est des expressions خرجوا من l'art du cinéma 7e art. ما قدرتش نهضر على كل ou le format les styles. وشنو حبيت ندير لهم بودكاست تاع 2 سوايع. Ah ça t'as raison, ça sera pour une autre fois. ما قدرتش نهضر على كلش على بهاد لا فيديو، سي لا بروميير بارتي تاع السينما باش او موان تعرفوا منين جاي السينما وكيفاش جا وقتاش جا l'art du cinéma. وما تنساش تبارطاجي تلايكي تكومونتي انورميمون هاد لا فيديو مع باج فيسبوك تويتر وسي انستغرام كانك حاب تشوف تصاور. Et moi je te dis à la prochaine fois. Dose générique.